أعزائي المشاهدين والمشتركين، مهارة الإقناع هي بوابة النجاح في أغلب المهام، وهي مهمة مهمة لكل الناس سواء في المجال الاقتصادي أو السياسي أو الاجتماعي. إذا كنت ممن يسعى إلى تنمية مهاراته في هذا المجال فهذا الفيديو لك، وأنصحك بمشاهدته حتى النهاية ووضع ملاحظاتك واستفساراتك في التعليقات، وبكل اهتمام سنرد على ذلك في التعليقات أو بعمل فيديوهات خاصة إذا تطلب الأمر ذلك. إذن كيف تكتسب القدرة على التأثير والإقناع؟ لتمتلك القدرة على الإقناع في موضوع ما يجب أن تكون أنت مقتنع تماما بذلك الموضوع ومؤمن به أولا، ثم عليك أن تدرس الطرف الآخر الذي تريد إقناعه، كيف يفكر، مستوى ثقافته، مدى احتياجه للموضوع الذي أنت تريد أن تقنعه به، مدى استعداده لاتخاذ قرار في الموضوع محل الإقناع. فإذا كان الموضوع مثلا سلعة تريد بيعها، يجب أن تتجه إلى السوق المناسب لبيع تلك السلعة بعد دراسة مستوى السوق، العملاء المحتملين، قوتهم الشرائية، مدى احتياجهم لتلك السلع المنافسة من حيث السعر والجودة والمميزات. هنا عليك أن تقوم بعمل قائمة بمميزات سلعتك ونقاط قوتك والمزايا من حيث التوزيع، وكذلك قائمة بمزايا السلع المنافسة وعيوبها. وهنا تبدأ تسجل الأفكار التي سوف تقوم باتباعها في وضع خطة إعلانية تسويقية للمنتج الذي تريد بيعه. وإذا كان الموضوع مرشحا تريد إقناع الآخرين بانتخابه، يجب أن يكون لديك قائمة بما يمتلكه من مزايا ومن نقاط قوة. وكذلك هو كمرشح يجب أن يركز في مهرجاناته الانتخابية وفي خطاباته على تلك النقاط، وأن يبدو مقنعا من حيث الشكل والأداء. يجب أن يكون ذلك ضمن حملة انتخابية متكاملة تشمل البرنامج الانتخابي والدعايات الانتخابية والشعارات والملصقات والبروشورات. مسألة إقناع شخص بالحوار المباشر تعتمد على قدرتك الفكرية والثقافية ومدى توفر معلومات كافية عن السلعة وقدرتك على توظيف تلك المعلومات لإقناع ذلك الشخص. كذلك الخبرة والتدريب في هذا الموضوع تلعب دورا كبيرا. أيضا مكان اللقاء والتحاور مع الطرف الآخر، يعني شكل المكان، الألوان، الإضاءة، مظهرك أنت أيضا مهم أن يكون مساعد على الإقناع. اختيار الزمان والمكان له أهمية كبيرة، وعلاقة ذلك بالموضوع محل النقاش. إن المهارة في الإقناع هي تلك القدرة التي يتمتع بها البعض في التأثير على الآخرين كأفراد أو مجموعات عن طريق تغيير سلوكياتهم وقناعاتهم وتصرفاتهم تجاه فرد أو مجموعة أفراد أو أحداث أو منتج أو فكرة بعينها. وغالبا ما تتم عملية الإقناع عبر إيصال رسالة أو مشاعر معينة أو معلومات أو منطق إلى الطرف الآخر أو توليفة من كل ذلك. أحيانا تفشل عملية الإقناع والسبب يكون في غياب المهارات الكافية التي لا بد من تعلمها والتدرب عليها. ومع أن بعض الناس لديه موهبة في الإقناع والتأثير، إلا أن الكثير بحاجة إلى التدريب والتعليم لاكتساب هذه المهارات. فالافتقار إلى المهارات الكافية للإقناع قد تؤدي إلى اتباع أساليب خاطئة مثل الترهيب، التخويف، الابتزاز، الإلحاح، الحماس المبالغ فيه، الثقة المفرطة بالقدرات الذاتية التي قد تصل إلى الغرور، والذي يفقد الشخص الاستعداد لتلقي المزيد من التدريب لصقل قدراته ومهاراته التفاوضية والحوارية. عدم الفهم الكافي للطرف الآخر، سواء نتيجة عدم إتاحة الفرصة الكافية له للتحدث أو الاستهانة بقدراته، والذي قد يقود إلى إساءة الفهم. يجب أن تفهم بأن إقناع الآخرين لا يعني جعلهم يفكرون بنفس الطريقة التي تفكر فيها أنت، لأن ذلك غير ممكن حتى على مستوى التوجيه لأبنائك. من الصعب أن تجعل الآخرين ينظرون للأمور بنفس رؤيتك أنت، لأنه ببساطة لا أحد نسخة طبق الأصل للآخر. إذن مع الأخذ في الاعتبار اختلاف المستويات الثقافية والأنماط السلوكية من مجتمع إلى آخر، وكذلك أساليب التعامل الإتيكيت، تختلف الأساليب التي يمكن اتباعها في الإقناع من شخص إلى آخر ومن مجتمع إلى آخر. وفي ظل بيئات مختلفة تتسم بالتسارع والتطور، فإن أساليب الإقناع هي أيضا تتطور وتتنوع تبعا لهذا التنوع، ويجب عليك أن تواكب هذا التطور من خلال التحديث المستمر لمعلوماتك وأدائك بما ينسجم مع الأخذ بأحدث الأساليب العلمية. بناء على ذلك يمكن أن نتحدث عن 7 وسائل إذا تم اتباعها بشكل دقيق ترتفع احتمالات النجاح في الإقناع، وهي كالتالي. أولا، العثور على أرضية مشتركة للتواصل والنقاش، وهذا يتطلب معرفة بالطرف الآخر من حيث اهتماماته وانزعاجاته، فتبدي له أنك تشترك معه في تلك الاهتمامات، مما يجعله يشعر بالارتياح في الانطلاق بالحديث معك، وبالتالي يسهل مهمتك في إقناعه. ثانيا، حاول أن تبدأ الحديث في السؤال عن أحوال الشخص وإبداء الاهتمام بمشاكله، وهذا يعني الاهتمام بالبعد الإنساني. وعند الاستماع إلى إجاباته لا تنسى أن تبدي تعاطفك إزاء ما يعانيه. حاول قدر الإمكان أن تجعل من ذلك مدخلا للاتجاه في الحديث عن الموضوع الذي تريد أن تقنعه فيه. ثالثا، تحدث بسرعة تتلائم مع طبيعة الموضوع،
ومتطلبات الإقناع للطرف الآخر. لا تكن مترددا أو متلكئا أو متلعثما في حديثك. يجب أن تبدو واثقا من نفسك ومقتنعا بالموضوع الذي تتحدث عنه، وأن لا تكون مرتبكا على الإطلاق. وكلما لاحظت ارتباك أو تردد لدى الطرف الآخر اجعل حديثك أكثر سرعة، والعكس صحيح. عندما تجد أنه مرتاح ومنسجم معك تحدث بسرعتك العادية. انتبه لا تخلق انطباع لدى الطرف الآخر أنك تغالطه أو تتذاكى عليه بطريقة حديثك هذا. رابعا، إذا رأيت أنه من المناسب أن تشمل في حديثك الجوانب السلبية وتحدث عنها بطريقة توحي للطرف الآخر بمصداقيتك ومصداقية المؤسسة التي تعمل معها، كون ذلك يعكس ثقة كبيرة في الذات وفي المنتج. ولكن يكون ذلك من باب ذكر الآثار الجانبية لإيجابية العلاج، أقصد الموضوع الذي هو محور الإقناع. ناقش مع جمهورك السلبيات المحتملة لوجهة نظرك، ولا تنسى أن توضح لهم عقب ذلك مباشرة مساعيك للتغلب عليها. إن ذلك سيجعلهم أكثر اقتناعا بأنك قد أخذت في الاعتبار جميع الاحتمالات. خامسا، اختر أساليب التواصل الذكي الفعال وفقا لما يتناسب مع الطرف الآخر، وفق تقييمك له الذي لا بد أن يكون مبنيا على معلومات كافية مسبقا. سادسا، اهتم بمخاطبة الآخرين بأسمائهم، فذلك يمنحهم شعورا إيجابيا يجعلهم أكثر قابلية للإقناع، ولكن لا تبالغ في ذلك حتى لا يشعر الطرف الآخر بأن كل حديثك مجرد تملق ومجاملة لاستدراجه. سابعا وأخيرا، استخدم لغة الجسد المناسبة body language عند حديثك، ولا تنسى أن تحاكي أسلوب الطرف الآخر بطريقة ذكية mirroring، بحيث تشعره بأنك تتشابه معه في أشياء كثيرة، وتساهم في إيجاد رابط يزيد من فرصة إقناعه. ولكن يجب أن يبدو ما تقوم به من حركات عفويا، لأنه إذا أدرك أنها مقصودة قد يفهم ذلك أنه نوع من السخرية. يعني أن تقلد حركته بعد فترة من القيام بها وليس بعدها مباشرة، بحيث يكون اتباعك لذلك في مناسبة ضمن سياق حديثك معه. أعزائي المشتركين، أعزائي المشاهدين، أرجو أن يكون هذا الفيديو مقنعا وأن يكون قد أسهم في تنمية قدراتكم على التأثير والإقناع بشكل إيجابي. إذا أعجبكم الفيديو لا تنسوا تسجيل إعجابكم ومشاركته مع أصدقائكم على مواقع التواصل الاجتماعي، ولا تنسوا أيضا الاشتراك في القناة. في فيديوهات قادمة سوف أتحدث معكم بشكل موسع عن قيادة الحملات الانتخابية والترويجية للمرشح، وعن كيفية قيادة حملة انتخابية ناجحة وبطريقة علمية. إذا لديكم مواضيع معينة تريدون أن نتحدث فيها سجلوا ذلك في التعليقات. تحياتي.